السلام عليكم المشاهدين، كيف انتم؟ مزيانين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ عواشركم مبروك يا ربي. كما وعدتكم المشاهدين غنرجع معكم. سمحوا لي تعطلت عليكم، مع كنت حيانه المشاهدين والله. واحد النهارده واحد السيمانه ولا 15 يوم ديال المرض. نتوما عارفين الحلاقين، السعله، يعني السخانه، ما عندي ما نقول لكم. عاوتاني تا الدري عاوتاني مرض ليا، حتى هو جاتو السخانه، جاتو حتى هو الحلاقن. ايوا المهم الحمد لله، هاد المرض والله لا دايس. ايوا واش غدير؟ المهم المشاهدين، كما شفتوا ليا، كما وعدتكم انا رجعت معكم. كنت وعدتكم قلت لكم ندير لكم البيصاره باللفت. كما شفتوا المشاهدين تابعوني، واللي باقي ما شاركتش في القناة تشارك في القناة وتك على الجرس، وديروا لي واحد j'aime، وديروا لي واحد التعليق زوين، واحد الاشتراك. المهم عاونوا اختكم حبيبه وحفظوها، باش نبقى يعني ندير لكم فيديوهات. المهم عاونوني والله لا كنفرح المشاهدين. عرفتي فاش كندخل القناة ديالي وكنجبر هكا التفاعل، احسي كتحفظوني، يعني نبغي كنجي كنبغي نزيد نخدم، يعني ندير فيديوهات. المهم نتمنى تدعموا اختكم حبيبه، يعني غير بنت البلاد، غير جبلية، يعني انا غير بسيطة وكندير المحتوى، يعني غير المحتوى بسيط، يعني ماشي شي محتوى يعني المهم بسيط على قد الحال. نتمنى يا ربي تعاونوني وديروا لي واحد j'aime وتابونوا لي في القناة، والناس اللي شاركوا في القناة مرحبا بهم معنا، والناس اللي باقي ما شاركوش في القناة يتكوا على الجرس شنو كيستناو، يعني يعاونوا اختكم حبيبه بواحد j'aime واحد التعليق زوين. المهم كما شفتوا المشاهدين، كما وعدتكم انا رجعت معكم اليوم. بغيت ندير البيصاره باللفت. غتقولوا العجيب كيف هي البيصاره باللفت؟ لا، كاينه في الايام ديال البرد كنديروا البيصاره باللفت، خاطرش اصلا دابا هاد الوقيته ديال اللفت وداكشي، يعني اللفت بلدي كنت جبتو عند اختي. كما شفتوا المشاهدين نقيت الجلبانه، يعني اول حاجة كندير الماء يسخن شوية، من بعد كنقي الجلبانه كنغسلها، كندير الجلبانه البيصه كنديرها في الماء دافي، ما كنديرهاش في الماء سخون، يعني دافي، فهمتيني. من بعد فاش كيبقى الاخر كنبقى نحيد لهاديك الرغوه، ديك الكشكوشه، ديك الرغوه هي اللي كتبسل البصل، ضروري خصها تحيد. المهم حيدتها كما شفتوا حتى كنحيدها، عاد كنقي الثومه، السن ديال الثومه انا بلا ما كنقرضو، شوية ديال الزيت ديال ليسيور، كندير ليسيور انا ما كنديرش البلدي باش ما كتفتش، وشوية ديال الملحة. وتبعوا هاد الطريقة والله لا زوينة يا المشاهدين، انا هي هي الطريقة ديالي، وكل واحد والطريقة ديالو، كل واحد وطريقته. المهم انا هذه هي الطريقة ديالي كما شفتوا المشاهدين. المهم حيد درت ديك البصل طيب، حيدت ديك الرغوه. المهم كما شفتوا قشرت ديك اللفت، غسلته كما شفتوا. والمهم كما شفتوا المشاهدين، ايوا المهم تا الاخر، المهم درت كلشي، عاد درت اللفت، عاد درتو وكتجي كتحمق المشاهدين. نتمنى يا ربي تجربوها والله لا كتجي غزاله، كتجي حلوة، كتجي بنينه، والله لا كتجي زوينة. وكما شفتوا المشاهدين عندي هاد الغريصه هادي درات فيها هاد التماره هاد النهار، والله لا قتلتني. عرفتي المشاهدين هادي شحال وانا كنقول غنجربها ما جربتهاش، ولكن اليوم جربتها، ما فرطتش معكم من الاول، ما بغيتش الفيديو يجي طويل شوية، خاطرش كنعرفكم يعني الفيديوهات طوال ما كتبغوهمش بزاف. كما شفتوا المشاهدين هذا سميتو جربتها، كان عندنا شي قصيبات تما وجبت ال grillage وجربتها. كان عندي تما اليازير وعندي تما السلمية قبستي يلا بقات تلقح شوية. ايوا المهم قلت غنقي فيها النعناع، باقا ما المهم قلت غندير فيها النعناع. ايوا المهم كما شفتوا جربتها بال grillage وقيت لها ديك سميتو القصاب. المهم ما قادنيش ال grillage، كملت بديك الخيشه قطعتها. كما شفتوا مشيت جبت الغبار، جبت الغبار من حدا الحمار هكا ودردرتو، طاش الغبار زوين هكا كي. المهم يعني الا درتي اي حاجة، الا درت رشيتي الغبار في البلاد، اي حاجة درتيها كتبدا دغيا، فهمتي. ايوا المهم كما شفتوا المشاهدين هي الغريصه ديالنا حدا الدار، هذه حدا الدار هاد الغريصه هذه. عندكم شفتوا المشاهدين البصر ديالنا هي طابت، ودات خالتي طفات عليها البوطه وجات كتحمق المشاهدين، جات كتحمق والله ما جات لا غزاله، فنه فنه. مشاهدكم فيها المشاهدين، سمحوا لي والله لا جات كتحمق. ما شحرت على هذا الفرنوق حتى شي الطاجين هذا.